بسم الله الرحمن الرحيم، ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ندير قراءة في مقابلة ديال الرجاء أسفي. عرفت المقابلة ما تكون سهلة، تكون صعيبة. تعرفين الندية ديال أسفي مع الرجاء، وتنعرفوا أسفي بعض الوقت راه كانت la bête noire ديال الرجاء، تيكونوا الرجاء en forme وتينهزموا معاهم ويتعادلوا معاهم. حنا على العموم، مقابلة على العموم حنا فرحنا كنتيجة وردة الفعل ديال الرجاء، وتيبان لك الرجاء كان عليهم اللعابه، كان عليهم ضغط، يعني surtout تجي من ديك الهزيمة ديال 3 مع طنجه صعيبه. يعني دابا اي فريق ديال عمان غادي يبغي ينتصر ولا يتعادل، يعني surtout داك العام ما انهزمتي تا مقابله، حافظتي على كاع الفراقي، لان كلهم غادي يجيو على من اجل الانهزام، surtout انهزمتي جوج مقابلات متابعين. الاولى راه حكم اللي عطى الانتصار، ما تنقولش انا، ما تنقصش من البركان، كانوا البركان واقفين ممتازين، ولكن الحكم الامور ضيعنا بجوج بيلانتي هما القلال. هذه مشى ديال الجامعه، ما تهضرش على مدير التحكيم الا بقيتي على مدير التحكيم، لان ما عندناش حنا شي مدير ديال التحكيم اللي عنده شي خبره كبيرة ولا شي مستوى كبير يحكم شي finale ولا شي حاجه، نقولوا راه يعطينا حكام في المستوى. مادام مدير التحكيم عندنا كجيد، حنا غنتسناو بهاد الكوارث ديال التحكيم، حنا غنتسناوها باش نكونوا واقعيين. على العموم حنا انتصار هو اللي كان تيهمنا باش يرجع لينا الروح وباش كلشي يخدم في الاريحيه ديالو، حتى اللاعبين غادي يخدموا بالاريحيه ويعطينا مجهود. حنا عارفين هاد الاحتياط، وهاد الاحتياطين هما اللي جابوا لنا نتيجة ايجابية. ماشي تنقولوا حنا كلشي، الاحتياط راه مهم في الفريق، واللاعبين تيبان عندهم مستوى، شفناهم لك لما سادم تيبان لك اللاعبين اذا خصهم شوية لياقه بدنيه، جاو trop tard شويه، والنتيجة غادي يجي من بعد. حنا نقلبوا على النتيجة بعدا، هي اللي مهمة. اللاعب نتمنى عند الله في اقرب وقت يكون شي مدرب يكون في مستوى اللي يليق بالسمعه ديال فريق الرجاء والطريقة ديال الرجاء. حنا المشكل اللي عندنا في الرجاء هو التوظيف، راه مع طنجه ما نخسرش، اللي كان عندنا مشكل هو ديال التوظيف، عندنا مشكل ديال milieu terrain، ما عندناش مشكل ديال الفريق. milieu terrain ما تعرفوش توظفوا اللاعبين. انا كباندا بغيت يكون ك relayeur défense، وبغيت بن عمر هو اللي يبقى demi-centre مع خفيفي، يعني لي تعرف يخرج كره. les ailiers latéraux اهم حاجة ولات عندنا في الفريق هادي واحد العامين، داك العام وهذا العام، داك الموسم وهذا الموسم، يا ربي هادو عطونا اضافه كبيرة للهجوم. انا لاحظتي الاصابة ماركاو بجوج، الاخر دار كروشي الاسفي بالكسوتو، ضرب على الجول جبدها دخلها بالعمري، هذه اضافه للهجوم. اذا بن عمر يكون مع خفيفي، وبغيت بدا يكون هو ال relayeur، بان لي les passes وتبارك الله تعرف يلعب كره، اما ندير مع زريده اما ندير مع الفردوس، ولكن الفردوسي شوية تيميل première mi-temps شتي راه مال لا شوية تيميل شوية offensif بزاف. نحاولوا يكون بدا هو ال relayeur اللي يعطيه هو كره، هو يوصلها للبوكرين. نتمنى عند البوكرين يرجع المستوى ديال باقي شوية ناقص، يعني تيعطي اضافه، لان الا كان بوكرين ناقص راه الفرقة تكون كلها ناقص. نتمنى عند الله يرجع المستوى ديالو، بلاصتو يقدر يلعبها الفردوسي، بلاصة يقدر يلعبها صاخو، لاني d'attaque ما تهضروش عليه، يلعبوا avant-centre quart، داك يقدر يعطي اضافه les side penalty مزيان. نتمنى عند الله تبقى التوفيق من عند الله. حنا كجمهور مورا الرجاء، وما نكونوش حنا كجمهور ديال الرجاء اللي نديرو ضغط على الفريق ديالنا. خسرنا جوج مقابلات، ملي تنقولوا الادارة سيري في حالاتك، سيري جيني بحال هذاك، سيري على راسي بحال هذاك، سيري خفيفي سير، لا، كرة القدم ماشي هي. حنا كجمهور ما نكونوش جمهور ديال النتائج، خلينا نرجعوا ديال زمان، الجمهور اللي تيبغي فرقتو. دوك الجمهور ديال الفيسبوك ما عندنا ما نديرو، راه كاين شي وحدين دايرين رجاء اتليتيك، راه ماشي رجاويين، هذوك معروفين. ما نكونوش حنا ناس نتبعوا ونكونوا مسروحين، لا، حنا نوقفوا مع الادارة ديالنا. الادارة ديال الفريق خصها تبقى الادارة ديال الفريق، لان بغيتي النتائج والالقاب خاص استمرار ديال الاداره. نخليو مساعد المدرب الجناني يخدم على خاطر درب خلوق، لا فراجه الدري صغار ما تعرفوش الجناني شي يسوى، كويري وخلوق ومثقف هي جوج. اذا اللاعب خليو كاين، انا باش ننجحوا الاهلي ولا الزمالك ولا ترجي ولا سان داوز ولا ننجحوا بهم كره بالاداره، بالاستمرار ديال المكتب المديري والادارة التقنيه. تتخلي مساعد مدرب عندك تتحيدوش، وتجيب تدخل مدير رياضي ومدير تقني والفرقة غادي. المدرب راه يجي ويمشي في حالاته، وتبقى الادارة واقفه، لان النتائج والالقاب تيجوا مع الاستمرار ديال الاداره. لان الادارة مكتب مدير يخدم معنا ذاك العام، هذا العام الناس داروا مجهود كبير. خصنا نشجعوهم. حنا خصنا نقدوا الفرقه، ماشي نهرسوا الفرقه. خاص الفرق كلهم تيتسنانو في الدوره، كلهم تيسخنوا. الحمد لله، انتدابات بانوا لي انا لاعبين في مستوى، لان اللاعب تيشد كره تعرفوا كيدير. انا تنقولها ونعاودها، بغيت بن عمر يبقى مع خفيفي في ال défense، انا تعرف يخرج كره، وبغيت بادا يكون هو ال relayeur ديال مع les défenseurs، هو اللي ياخذ عندهم كره ويعطي الفردوس. ونتمنى ان بوغرين يرجع المستوى ديالو، وراه عندنا فرقه ممتازه. انا خاصهم كاين فوارق ديال من ناحية اللياقة البدنيه. نتمنى عند الله دابا مقابله جوج شوية مضيقين، عندك الاربعاء وعندك حجاج، عندك الفتح قالوا ماشي سهله، وعندك السوالم. نتمنى هاد المقابلة يجيبوا لهم واحد 6 points باش ترجع الثقة للفريق. اما كمقابله ديال اسفي انا تقلقت، لان l'intensité ديال اسفي طالعه بزاف، surtout ديال المدرب. ملي تفرجت انا بركان مع اسفي، ماشي هو الرجاء مع اسفي. بركان بحال هذوك راه ديالنا، surtout المدرب درب بركان وداك الشيء، هذوك راه ديالنا. راه مع الرجاء l'intensité طالعه بزاف. هناك فريق مشاكس، فريق ممتاز، ما دارش انتدابات. برافو الاسفي، انا من الناس اللي تنشجع اسفي. وطنجه دابا، طنجه كذلك داروا مع الفتح حتى هما 0-0، ممتازين، برافو ليهم. مدربين نتوما شباب، عندكم مستقبل، ما تكونش l'intensité. انت خرجت على فرقه، انت اختي ديال الحمراء مثلا، واللاعب الاخر خد الحمراء، راه الفرقة اللي تضيع. كاين الرجاء اللي ربحات، تقول ما ربحتني الرجاء، تعادلت راني تعادلت مع الرجاء، خسرت راني مع الرجاء، في جميع الحالات انت رابح. برافو اللاعبين ديال الاسفي، داروا مقابله كبيرة مع الرجاء. وكذلك برافو الرجاء اللي ديك الكرينتا، انا عجبتني الكرينتا في الاخر، عجبتني الكرينتا، الناس باغا تربح، لان كان عندهم ضغط كبير، لا من الادارة لا من الجمهور، كان عندهم ضغط كبير وباغي. انا شفت قبل ما تسالي المقابلة داك العناق ما بين اللاعبين، هذا هو اللي بغيناه حنا كجمهور، بغينا داك الانسجام ديال اللاعبين، كل حب لاعب لا ما لعبش بحال كان تيدير الزنبه، بانت ليا كاينه. الرجاء راه خالق الاجواء، حنا كجمهور خصنا نكونوا مورا الرجاء، حنا هو راس المال ديال الرجاء. الا بغينا فرقتنا تمشي لقدام خصنا نبقاو موراها، نشجعوا الاداره، الاستمرار ديال المكتب المديري ديال الادارة التقنيه. الا بغينا الرجاء انتدابات بمستوى عالي، خصنا شي مدرب اللي يليق بفريق الرجاء واللي يعطي اضافه ويعرف يوظف اللاعبين ويحط اللاعب في المكان المناسب ديالو. وهادشي كامل تيبقى التوفيق من عند الله سبحانه وتعالى. عندنا مقابله مع الفتح نهار الاربعاء، نتمنى تيصاوك على السؤال، نتمنى عند الله ناخذ واحد 6 points اللي يجي تعطينا الثقة اكثر. كاع الفراقي دابا تيتسناوك في الدورة، هذه هي الفرقة ديالنا العالم وديما راجع. فقط تنطلب كل الدعم والاشتراك يكون اكثر، ولا يشوف الامر عندنا abonner و like partager، خلنا التعليقات ديالكم، وديما راجع. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.